السلام عليكم ومرحبا بكم. معكم الاستاذ جمال نزي، استاذ ماده الرياضيات في الثانوي الاعدادي. حاليا ادرس في ثانويه النصر الاعداديه حي العزازيه مراكش. ارحب بتلميذات وتلاميذ السنه الثالثه ثانوي اعدادي، كما ارحب بكل من له رغبه في الاستفاده من الدروس التي اقدم. خلال هذه الحصه سوف اقدم اول درس بالنسبه لمستوى الثالثه ثانوي اعدادي فيما يخص الانشطه العدديه تحت عنوان النشر والتعميد متطابقات الهامه. لقد سبق لكم تعرفتم على النشر والتعميد، مفهومي النشر والتعميد، وكذلك تعرفتم على المتطابقات الهامه في السنه الثانيه ثانوي اعدادي. كما تعرفتم على اعداد تسمى الاعداد الجذريه في الدوره الاولى والعمليات عليها، ومن بعد ذلك في الدوره الثانيه تعرفتم على اعداد تسمى اعداد حقيقيه. هذه اعداد جديده ومن خلالها رايتم الرمز او تعرفتم على الرمز الاتي الذي يسمى رمز جذر مربع. رمز الجذر مربع وتعرفتم بصفه عامه على جذر مربع عدد جذري موجب. جذر مربع 9 كم يساوي جذر مربع 3 5 مثلا. تعرفتم على الكتابه الاتيه. اذا هذه المناسبة للتذكير بهذه الأعداد الحقيقية قبل المرور إلى فقرات النشر والتعميل. بالنسبة للفقرة الثانية، فقرات النشر والتعميل التي سنستعمل في هذه الأعداد، لا بأس للتذكير بهذه الأعداد وكيف توصلنا إلى هذه الأعداد الحقيقية، الأعداد الجديدة. إذا أنتم كنتم تعرفون فقط آخر أعداد تعرفتم عليها هي الأعداد الجذرية. إذا هذه المبرهنة تعرفتم على مبرهنة كذلك في السنة الثانية ثانوي إعدادي تسمى مبرهنة فيثاغورس في إطار الأنشطة العددية الهندسية عفوا. هذه المبرهنة هي التي ستمكننا من توصل سنستعملها للتوصل إلى هذه الأعداد الحقيقية، إلى وجود هذه الأعداد الحقيقية عفوا. إذا المبرهنات فيثاغورس هي مرتبطة بمثلث قائم الزاوية. إذا أعطيت مثال هنا لمثلث قائم الزاوية A ب C، قائم الزاوية في A. إذا الضلع المقابل للزاوية القائمة يسمى الوتر، وهو أكبر ضلع في المثلث قائم الزاوية. الضلعان الآخران يسميان الضلعان المحاذيان للزاوية القائمة. مبرهنات فيثاغورس تختصر في المتساوية الآتية. لأن عندما يكون A ب C مثلث قائم الزاوية في A، فإن هذه هي مبرهنات فيثاغورس، هي المتساوية الآتية. فإن هنا نضع دائما طول الوتر أس 2 يساوي أحد الأطوال أس 2 زائد طول الآخر أس 2، أي مربع طول الوتر يساوي مجموع مربعي طولي الضلعين المحاذيين. إذا هذه المبرهنات تستعمل لحساب طول ضلعين مجهول في مثلث قائم الزاوية. هنا بالنسبة لنا هناك ضلعان معلومان، يعني طولهما معلومان، يعني أحدهما يساوي 4 سنتيمتر والآخر 3 سنتيمتر، والضلع الثالث طوله مجهول. إذا هذه المبرهنة تمكننا من حسابه هذا الطول. إذا نطلب حساب بي سي، مسافة بي سي، لحسابها نعوض أ بي وأ سي بقيمتهما في هذه المتساوية. نحصل على بي سي أس 2 تساوي 4 أس 2 زائد 3 أس 2. بي سي أس 2 تساوي 16 لأن 4 في 4، 64 هي 4 في 4، 63 هي 3 في 3 باستعمال القوى. بي سي أس 2 تساوي 25 في الأخير، 16 زائد 9 تساوي 25. إذا عندما نصل إلى بي سي أس 2 تساوي 25 هنا نطلب هو حساب بي سي. إذا يجب التخلص من هذا الأس. أن بي سي أس 2 تعني أن بي سي مضروبة في بي سي، أي طول ضلعين نفس طول الضلع مضروب في نفسه يعطينا 25. انظروا هنا 25، تعلمون أن 25 هو عبارة عن قوة عدد، أي هو عبارة عن عدد مضروب في نفسه، هو 5 في 5، وكذلك ناقص 5 في ناقص 5، لأنه ليس دائما 5 في 5 تعطينا 25، كذلك ناقص 5 في 5 تعطينا 25. لكن نحن نعلم أن المسافة تكون موجبة بسي من أن تكون سالبة، وبالتالي المسافة بسي ستساوي 5. بسي ستساوي 5 سنتيمتر. لذا توصلنا إلى بي سي تساوي 5 سنتيمتر. وهناك طريقة أخرى للكتاب. مثلا عندما نصل إلى بي سي تساوي 25 نكتب بي سي أس 2 عفوا بي سي أس 2 تساوي 25، نكتب بي سي أس 2 تساوي 25. نعلم أن 25 هو 5 أس 2. إذا القوتين لهما نفس الأس متساويتان، إذا سيكون لهما نفس الأساس. إذا كان بطبيعة الحال مثلا هنا بي سي نعلم أن المسافة تكون موجبة، وهنا بما أن هنا 5 موجبة إذا بي سي ستساوي 5، لأنه هذا هو الجواب. إذا 5 سنتيمتر. إذا كما أننا شطبنا على الأس، إذا هكذا توصلنا إلى بي سي تساوي 5 سنتيمتر. إذا طول الضلع سيكون لو قمنا بقياسه بالمسطرة سنجد فعلا 5 سنتيمتر. إذا أنشأنا بطبيعة الحال المثلث بالقياسات الحقيقية، وهنا فقط أنشأت المثلث بطريقة اعتباطية أو عشوائية عفوا. إذا ذكرت بهذه المبرهنة، أعطيت مثالا فقط لأعطي نشاطا مماثلا، لكن هذه المرة سأغير أطوال الأضلاع. إذا يمكنكم إنشاء مثلث قياس أحد قائم الزاوية A بنفس الرموز A B C. قياس هذه المرة سأضع A B تساوي 3 سنتيمتر و C تساوي 2 سنتيمتر. بطبيعة الحال يمكنكم إنشاء هذا المثلث، وذلك بإنشاء طول قطعة مثلا تساوي 3 سنتيمتر
هي أ بي، وأخذ القوس ووضعه هنا، ورسم الزاوية قائمة، وقياس هذا الطول نقيس 2 سنتيمتر هنا، نأخذ 2 سنتيمتر ونغلق المثلث ونحصل على هذا المثلث المكتوب هنا. إذا بما أننا أنشأنا هذا المثلث، يعني طول هذا الضلع له قيمة معينة. هذا الضلع مثلا في سي ستكون له بطبيعة الحال قيمة معينة. إذا المطلوب هنا هو حسابها. لحسابها سنستعمل دائما مبرهن فيثاغورس. هو حساب بي سي بطبيعة الحال دائما. بي سي أس 2 تساوي أ بنفس على متساوية، يعني لن أغير الرموز. إذا سأعوض أ بي هي في هذه المرة تساوي 3 أس 2 زائد 2. أنتم تلاحظوا لا أضع السنتيمتر إلى الأخير، لأنه يأخذ بعض الحيز هنا لداعي لكتابة السنتيمتر. بي سي أس 2 تساوي 3 أس 2 هي 3 9 زائد 2 في 2 هي 4. 2 أس 2 هي 2 في نفسها. بي سي أس 2 4 زائد 9 زائد 4 هنا هي 13. سأقف عند هذا السطر لأنه يشبه هذا السطر مثلا. تلاحظون بي سي 2 تساوي 13، هنا بي سي 2 تساوي 25. عندما كانت بي سي 2 تساوي 25 توصلنا إلى بي سي تساوي 5. لماذا؟ لأننا نعلم أن 25 هو 5 في 5. بينما هنا بي سي 2 تساوي 13. هل تعرفون عددا نضربه في نفسه؟ عدد نضربه في نفسه، نفس العدد نضربه في نفسه ويعطينا 13. طبيعة الحال أنتم لا تعلمون هذا العدد، لأن لا يوجد أي عدد صحيح نضربه في نفسه ويعطينا 13. إذن لا يوجد أي عدد صحيح نضربه في نفسه ويعطينا 13، وكذلك لا يوجد حتى أي عدد عشري أو عدد جذري ضربناه في نفسه يعطينا 13. وهذا يؤكد بأن هذا العدد ليس بعدد جذري وليس عددا عشريا أو صحيحا، بينما هو عدد جديد سنرمز له كالآتي. إذن هذا العدد يرمز له هكذا، وهو يمكن حسابه حساب قيمته مقربة باستعمال مكسبة، وهو الذي إذا ضربناه في نفسه إذن يساوي العدد 13. بصفة عامة الكتابة العدد يسمى جذر مربع 13. العدد إذا قمنا بحساب مربعه فإنه يعطينا 13. هذا العدد بطبيعة الحال إذا أردنا نعرف قيمته مقربة نستعمل المحسبة، نضغط على الزر الآتي الذي يسمى زر الجذر المربع، ونضغط على ونكتب العدد 13 ويعطينا قيمته المقربة ستكون على شكل عدد به فاصلة كالآتي. ستكون 3 جذر مربع 13 سيساوي 3 فاصلة، عدد أرقام بعد فاصلة غير محدود، وهو ليس عددا جذريا وهو عدد جديد يسمى عدد لا جذري. إذن من هنا سنتوصل إلى أن بي سي، انظروا بي سي عدد بي سي سيكون هنا هو جذر مربع 13 عفوا 13، وأكتب السنتيمتر هنا خارجا. طبيعة الحال أنني أعطيت القياسات بالسنتيمتر. إذا قيمة هذا العدد هي قيمة المسافة بي سي هنا جذر مربع 13. لمعرفة قيمتها تقريبيا نستعمل المحسبة سنجد 3 فاصلة عدة أرقام بعد الفاصلة. إذا قلنا هذا العدد هو جديد ويسمى عدد لا جذري، هو هذا يسمى هذا يقرأ جذر مربع 13. إذن هذا هو العدد الجديد الذي يسمى عدد لا جذري، ويسمى كذلك عدد حقيقي، هو الذي سنطلق عليه عددا حقيقيا، وهو يتميز كالآتي. إذن هذا العدد جذر مربع 13 يتميز بخاصية الآتية، هي أنه إذا قمنا بحساب مربعه فإنه يعطينا ما داخل الجذر، أي كما أن هذا المربع يحذف رمز الجذر ويعطينا 13. هذه هي الخاصية المميزة لهذا العدد، لأنه إذا ضربناه في نفسه يحذف هذا الرمز ويعطينا العدد الذي يوجد داخل الجذر. إذن العدد قلنا اسمه عدد لا جذري. إذا جذر مربع مثلا أعطي أمثلة أخرى 7 مثلا، هذا كذلك يسمى عدد لا جذري، ويسمى كذلك عدد حقيقي، وهو عدد جديد بالنسبة لكم في هذا الدرس. بالنسبة بعدما تعرفتم عليه فهو عدد جديد بالمقارنة مع العدد الجذري. إذن هو عدد لا جذري. إذن سأضيف بأن 0 مثلا ناقص 2 ناقص 7 على 3 1.5. هذه كلها تسمى، هذه بطبيعة الحال سبق لكم تعرفتم هذه الأعداد هي أعداد بصفة عامة جذرية. خلال هذه الحصة عرفنا كذلك سأقدم ملاحظة بالنسبة للأعداد اللا جذرية التي تكتب على شكل جذر.
مثلا جذر مربع 3 فإنه توجد كذلك الأعداد السالبة التي تسمى مقابلة الأعداد الموجبة بطبيعة الحال، لأن قلنا الجذر المربع 11 مقابله هو جذر مربع 11، ناقص جذر مربع 11 مقابله هو جذر مربع 11. إذا يمكن كتابة حتى الأعداد السالبة جذر مربع مثلا 4 على 6 يمكن تكتب على شكل كسر بطبيعة الحال، لكن داخل الجذر الكسر كله يكون داخل الجذر ديال الأعداد مثلا جذر مربع مثلا 1.5 كذلك إلى آخره. هناك عدة أعداد، هذه تسمى أعداد لا جذرية، أعداد جديدة، هذه هي الأعداد الجديدة. إذا الأعداد اللا جذرية وحدها ليست فقط وحدها سنسميها أعداد حقيقية، هي تسمى أعداد حقيقية، لكن سنضيف لها كذلك أعداد سابقة. إذا كل هذه الأعداد الجذرية والأعداد اللا جذرية، الأعداد التي تعرفتم عليها في السابق والأعداد الجديدة التي هي تسمى الأعداد لا جذرية تسمى أعدادا حقيقية، هي أعداد حقيقية أعداد حقيقية. إذا هكذا نكون قد توصلنا إلى أن الأعداد اللا جذرية والأعداد الجذرية تسمى أعداد حقيقية. إذا من الآن فصاعدا ستقولون بالنسبة للأعداد التي تعرفون تقولون أعداد حقيقية، وعندما نقول عدد حقيقي فإنه يمكن أن يكون صحيحا، يمكن أن يكون عشريا نسبيا، يمكن أن يكون بصفة عامة جذريا أو يكون لا جذريا. إذا بصفة عامة الأعداد الحقيقية تضم كل الأعداد التي كنتم تعرفون. إذا هذه نهاية هذه الحصة، إلى الحصة المقبلة نقدم فيها ثانيا كبيرة مفهوم النشر والتعميم. إلى اللقاء، إلى الحصة المقبلة.